السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أصدقاء مازينر. اليوم أصدقائي معنا هذه تلفاز من نوع الصبا 43 بوصة. حسن أصدقائي العطل هي الآن موصلة بالكهرباء ولا تستجيب إلى أي شيء، لا إلى ضغطة الريموت كنترول ولا إلى ضغطة البطن الباور من خلف. واضح أصدقائي؟ إذا نفتح التلفاز ونرى سبب العطل. إذا أصدقائي لقد عدنا للوهلة الأولى، يعني أصدقائي عند فتح التلفاز انظروا إلى لوحة الباور. انظروا أصدقائي، هناك سوف أفصلها أولا من الكهرباء، أفصلها. هناك انظروا أصدقائي سواد، وانظروا أيضا إلى سوف أريكم اللوحة أصدقائي بها شرخ. هاي الآن كانت واضحة مليح، هاي هكذا أفضل. بها شرخ أصدقائي، وهذه المنطقة كلها سوداء حسن. وأيضا انظروا أصدقائي إلى المكثفة منتفخ حسن. هذه أصدقائي هذه this area هي المسؤولة على الباكلايت. واضح، هذه المنطقة المسؤولة على الباكلايت. سوف نفتح أصدقائي. انظر أصدقائي، أصلا انظر إلى صار الاحتراق هنا حسن. نضع هذا العازل هكذا. إذا أصدقائي انظروا إلى المصفات، هذه المصفات المسؤولة على الباكلايت. انظروا أصدقائي، هناك احتراق. أصلا البيست يعني هي أصلا اللوحة لقد صار فيها شرخ من الأعلى. يعني يعني هكذا ستتخيلون كم هي الحرارة وماذا صار. يعني هناك شرخ. إذا أصدقائي أول شيء سوف نقوم بطبيعة الحال نسبة كبيرة سأجد شورت، نسبة كبيرة سوف نقيس نحن. واضح شورت المكثف. مكثف ليس بشورت، لكن بطبيعة الحال سوف ننزعه لأن ذلك المكثف أصبح عديم الجدوى. سوف أنزع كابل الباور ونذهب أصدقائي تحت الميكروسكوب. بس الآن أضع هذا العازل أفضل حتى لا تتحرك المذر بورد. سوف نقوم ب هكذا أصدقائي، أفضل هكذا أفضل أو هكذا. سوف نضعها هكذا. سوف أبعد الكاميرا أكثر. حسن أصدقائي، لو تلاحظون حسن قبل كل شيء لقد جلبت مصفات. سأقوم بتركيب هذه المصفات. بالنسبة أصدقائي لنوع المصفات هي واضحة N15 ALZ. N15 ALZ واضح أصدقائي. ان شانيل، هذه مصفات نوع ان شانيل. حسن أصدقائي، بالنسبة لهذه المصفات هي تسخن بطبيعة الحال، هي مسؤولة عن الباكلايت وسوف تسخن. والطريقة التي المصنع يعني التي يقوم بتبريد هذه المصفات هو يعني اللوحة يكون هذا المسار كما ترون مسار يعني كبير الحجم، والمصفات كما ترون من الخلف. انظروا من الخلف كيف هي يعني تلحم
على المسار، هذا المسار الذي هو سيكون كبير، انظر كبير هكذا، وهو بحد ذاته يمتص الحرارة وتقوم البطاقة بمصها. واضح أصدقائي؟ يعني لو وضعنا هذا المصفات الآن هكذا، سوف أقوم أنا باللحم الجيت والسورس. واضح أصدقائي؟ جيت والسورس والدراع. لكن أصدقائي انظروا، يعني هذا يعني المصفات سيكون ملحوم فقط هنا، في هذا الجزء فقط هنا، مع هذا الجزء. واضح أصدقائي؟ يعني لن يستطيع بتفريغ تفريغ الحرارة أصدقائي، يعني سوف يسخن. واضح؟ أنا أستطيع أن أركبه هيك فقط هكذا، أقوم بعملية اللحام، نقطة قصدير هنا، نقطة قصدير هنا، نقطة قصدير هنا، سيمشي الحال. لكن المصفاة سوف تسخن، وصاحب التلفاز يمكن أن يرجع لي بعد مدة. وأنا أصدقائي دائما أريد أن يكون عملي متقن ومحترف. واضح أصدقائي؟ لذلك سوف نقوم بعملية تعديل بسيطة. نأخذ المصفاة أصدقائي، سوف أحاول تنظيف هنا قليلا، نضع القليل من الفلاكس، تنظيف هذا الرصاص القديم، أحاول تنظيفه أصدقائي هكذا. هكذا. والآن سوف أقوم بالتنظيف قليلا هكذا. واضح أصدقائي؟ حسنا أصدقائي، نقوم الآن بالتنظيف. حسنا. إذا المصفاة سوف نقوم بلحمها هكذا، ستقوم بتركيبها هكذا. واضح أصدقائي؟ لكن قبل هذا سأحاول أن أضيف قطعة معدنية هنا. هذه قطعة معدنية كما ترون من الألمنيوم، رقيقة جدا. سوف نقوم هكذا. حسن. سوف أقوم أصدقائي بقصها، تركيبة هكذا. سوف أقوم أصدقائي بقصها قليلا. إذا قمنا بقصها. بطبيعة الحال يجب أن لا تلامس أي شيء آخر. حسب ما أظن هكذا ممتاز، هكذا ممتاز أصدقائي. هكذا جيد، جيد جدا. حسن. نقوم بالتلحيم هنا، نقوم بالتلحيم هنا ونرى أصدقائي هي مخربة، البيست كل شيء مخرب. الآن أصدقائي لقد ثبتناها. واضح؟ قد ثبتناها. الآن سوف نثبتها من الجانب الآخر.
نضغط عليها. أوب. الآن أصدقائي لقد أضفنا القطعة المعدنية التي ستقوم بالاتصال مع المصفت والاتصال مع كامل هذه الأريا. بطبيعة الحال التي يوجد هنا مكثف هكذا، وستقوم بسحب كل بطبيعة الحال الحرارة. واضح؟ الآن نأتي أصدقائي، سأقوم بإضافة قليل من الرصاص هنا. رصاص جديد حتى تكون عملية اللحام سريعة. هكذا أصدقائي. هوب. هكذا أفضل، هكذا أفضل. الآن سوف أقوم بترحيب الموسفيت من هنا. أضغط عليها أصدقائي هكذا. هوب. لقد سير كل اللحام من هذا الجانب هكذا قليلا. حسنا أصدقائي، الآن لقد قمنا بتوصيلها وأصبحت المصفاة موصلة جيدا. سوف أقوم بعملية التوصيل. هو جيد أبنائي، واضح التوصيل جيد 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 أصدقائي، جيد، كل شيء جيد. نقوم بعملية التنظيف. سأضيف القليل أصدقائي من اللحام في هذا المكان. هي يعني يجب أن تكون أكثر. سأضيف القليل من اللحام هكذا. سوف أضغط هنا جيدا. هوب. هكذا أفضل. إذن سوف نوصل الكهرباء. نقول أصدقائي بسم الله، كل شيء واضح سليم. نوصل بالكهرباء بسم الله. ونرى هل الشاشة استجابت أم لا. سوف نضغط على زر الأون. أوب. الباكلايت أصدقائي لقد اشتعلت. لا أعلم إن كانت واضحة أم لا. هي ثقوب هي هنا اشتغلت. سوف نرفع التلفاز ونرى بسم الله. هي أصدقائي.